تفك ديتي. هو انا ايه اللي عملته في نفسي ده؟ بس انا متأكد ان المعلم حنتيرة مش هيسيبني في الدقيقة دي لوحدي. انت يا مجرم. بس ما تقولش مجرم، انا اسمي برشامة. انت كمان لسه بترد وبتقاوح هذا ابو لسان طويل. ما تقولش عليا مجرم، لان انا مش مجرم، انا ابن ناس ومتربي كويس، بس هي الظروف اللي حطتني هنا. وكلها كام ساعة والمعلم بتاعي هيجيب المحامي ويجي يطلعوني من عندكم. طب يلا تعالى معايا من غير كلام كتير عشان حضرة الظابط عايزك. وماله، اجي معاك. لو سمحت يا فندم ادخل يا امين حسين. صباح الفل يا سعاده الباشا، انا جبت لك المتهم برشامه بره يا فندم. دخله يا امين حسين واطلع انت بره. اوامرك يا فندم. اهلا يا برشامه. انت يا برشامه اقول لك اعمل لي طبق فول محترم، تروح تعمل لي طبق فول ما يتاكلش. والله يا باشا ما كانش قصدي، وانت عارف انا طول عمري بحب اعمل لك احلى طبق فول ليك يا باشا مخصوص. واشمعنى المره دي يا برشامه يعني جاي تديني طبق فول كله ملح وشطه؟ بقى بذمتك انت انا لو جبت لك طبق الفول ده انت هتفضل تاكله؟ بصراحة يا باشا انا ما كنتش اعرف ان طبق الفول هيزيد مني ملح كده ومش هيعجب حضرتك. لا مؤاخذه يا سعاده الباشا، المعلم حنتيره بره ومعاه المحامي جايين علشان خاطر المتهم برشامه. دخلهم بسرعه يا امين حسين. اوامرك يا فندم. صباح الفل يا سعادة الباشا، انا المحامي نور سعيد، جاي مترافع عن المتهم برشامة السيد برشامة. اهلا بيك. استاذن حضرتك يا فندم بس اقعد مع المتهم انا وهو لوحدنا. وماله يا استاذ نور، اسيبك انت والمتهم لوحدكم. انت هذا برشامه مش عايزك تقلق خالص، انا جايب لك اشطر محامي في البلد كلها. ربنا يخليك ليا يا معلم حنتيرة، انا كنت عارف ومتأكد انك مش هتسيبني في الزنقة دي لوحدي. ما اقدرش يا ده برشامه اسيبك لوحدك، ده انت دراع يمين. وبعدين عايز اقول لك ان الزباين كلها بتيجي على عربيه الفول يبصوا ما يلاقوكش يرجعوا تاني، الزباين كلها بتحبك ياض. حقيقي يا معلم الزبائن كلها بتحبني. اه طبعا ياض، هو انا هضحك عليك يعني؟ ده انت ابني ياض يا برشامه اللي انا ما خلفتوش. ربنا يخليك لينا يا معلم. هستأذن انا دلوقتي واسيبكم لوحدكم. انا اقول يا برشامة، اتفضل يا سيادة المحامي، احكي لي ايه اللي حصل بالظبط وما تحاولش تخبي عليا حاجة علشان اعرف اساعدك في القضية بتاعتك دي، لانك دلوقتي متهم بقضية كبيرة كنت هتقتل راجل من رجال الامن، ودي طبعا مش حاجة سهلة خالص، ممكن تاخد لك فيها سجن اقل حاجة 5 سنين. يا خرابي، كل ده عشان حطيت 3 معالق شطة في طبق الفول؟ هو انت يا ابني مستهون بالشطة اللي انت حطيتها في طبق الفول دي؟ ده لو حمار كلها كان مات. يا حضرة المحامي دي شطة عادية مش شطة حارة، اما لو شطة حارة كان حصل ايه؟ كنت هتعدموني. لا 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 يا برشامة ما تقلقش، ان شاء الله انت معاك اشطر محامي في البلد كلها، المحامي نور سعيد. انا هنقذك واطلعك من القضية زي الشعرة من العجينة، بس انا عايزك دلوقتي تقول لي كل تفاصيل اللي حصلت بالظبط. احكي يا واد لسيادة المحامي ياض، خلينا نطلعك من القضية دي. انا كل اللي حصل مني لا يا معلمي، ده انا هبهرك. ولا ركز معايا كده، انا مش شامم ريحه كده مش كويسه، ربنا يستر. ما تخلص يا ابني انت وهو بتتكلموا كده كتير ليه؟ ما تجيب لي الطلب بتاعي. اوامرك يا سعاده الباشا. اخلص يا زفت يا برشامه بسرعه قبل ما الظابط يحبسنا انا وانت. عينيا حاضر يا معلمي. وعندك واحد فول وصلحه للباشا هنا. الله يخرب بيتك هتودينا في داهيه. احلى طبق فول ليك يا باشا. في ايه يا باشا كفى الله الشر بتبصلي كده ليه؟ والله يا باشا هزود لك الطحينه من عيني حاضر. هو انت لسه هتزود لي؟ انا هعلمك الادب. خلاص يا باشا بعد اذنك يا باشا، انا هجيب لك كل اللي نفسك فيه. الواد برشامه غلبان وقلبه ابيض والله يا باشا. امشي انا تقلب من قدامي. ما تزعلش نفسك يا باشا، انا هجيب لك بقى احلى طبق فول من ايدي انا. لا يا معلم حنتير انا ماليش نفسي اكل خلاص، انا ماشي. حلو يا زفت انت كده زعلت الباشا. اهو احنا دلوقتي مش هنخلى من المحاضر بقى، الله يخرب بيتك. بس ده اللي حصل مني والله كله يا سيادة المحامي. بسيطة ان شاء الله يا سيد برشامة، بكرة هتتعرض على المحكمة
وانا ان شاء الله هكون بجنبك وفي ظهرك المعلم حنتيرة، مش عايزك تقلق خالص. انا لسه هستنى لبكره تاني. معلش يا ابني يا برشام، استحمل لحد بكره وان شاء الله ربنا يفرجها عليك. حكمت المحكمة حضوريا على السيد برشامة بالبراءة. جدا يا سيادة المحامي انك طلعتني من الازمة دي. لا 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 لا، شكر على واجب يا برشامة، انت المفروض تشكر المعلم حنتيرة هو اللي انقذك. شكرا ليك جدا يا معلمي، ومن دلوقتي ورايح انا اسمع كلامك. يا ده انا قلت لك قبل كده انت ابني اللي انا ما خلفتوش، فلازم اقف جنبك يا عبيط يا اهبل. هو ده العجم برضه يا معلمي. قول لي بقى يا سيادة المحامي، مش ناوي تاكل طبق فول بين ايدي؟ لا يا برشامة، طبق فول ايه؟ ده انت كنت هتموت الظابط. امال لو انا اكلت من طبق الفول بتاعك بقى هترحموا عليا. عندك حق يا سيادة المحامي، الواد ده طول عمره خايب. طب وليه الغلط ده يا معلم؟ طيب ما احنا كنا حلوين دلوقتي. طب مش رايح بكره عربية الفول بقى؟ ها؟ هتفضل طول عمرك خايب يا ده برشامة.